السلام عليكم الاخوان، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير والصحة والسلامة ان شاء الله. اليوم جيت نعمل هذا الفيديو هذا كنوجهوا المغاربة وخصوصا الناس الداخل اللي كيجيو يصيفوا هنايا في تطوان. ال message ديالي هو اي واحد بغى يجي يبحر هنا في تطوان، في شواطئ تطوان، من كاسيوخو يعني فنيدق حتى لواد لاو، مرحبا بها خوتي، وما كاين لا عنصرية لا والو. كما كاين بعض الصفحات كيقولوا زعما الشماليين فيهم العنصرية، ما كاين لا عنصرية لا والو اخوتي، مرحبا بكم. وتطوان تبارك الله غزاله، واي واحد كيقولها ماشي انا كنقولها، ولا لا مجال للمقارنه مع مدن اخرين. كاين اللي كيقول لك اكادير ولا السعيديه ولا الحسيمه، يعني تطوان هي احسن مدينة في الشواطئ ديالها بدون منازع، يعني معروفة. ومرحبا بكم كاملين اخوتي. والصراحة الدنيا هنايا يعني نقية، والجو مبرد كيكون في الليل وحتى بالنهار، يعني ماشي بحال الداخل كيكون الجو سخون ولا بعض المدن الاخرين، واخا شماليين كيكون فيهم الجو سخون بالليل بزاف. هنا تبارك الله بالليل كيكون الدنيا مبرده، والبحورات هما كتعرفوا يعني مزيونين بزاف، والجو وكلشي، والشوارع نقيين وكلشي. وحتى المركوب اخوتي، يعني الناس اللي كيسكنوا في تطوان اللي كيكريو في تطوان ولا كيجيو لتطوان، يعني اذا بغيتي تمشي للبحر من تطوان نرينكون ولا نامسا ولا نوادلا ولا مركوب رخيص، يعني كاين الطوبيسات 7 دراهم تمشي حتى نكاسيوخو، فهمت؟ وموطع ديال الطوبيسات في الرمانه جا قدام الحمام، ما عندك فين تلف، معروفة كتسمى الرمانه. ومرحبا بكم كاملين اخوتي، واللي عجبو الفيديو يعمل like، وشكرا كاملين الناس اللي كيتبعوني، وشكرا بزاف.